عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من فكرة توانسة، البرنامج اللي باش يحوس بكم يحاول يعرفكم les startups توانسة. اليوم احنا في كرتاج، وشكون ما يعرفش كرتاج بحضارتها، تراثها وتاريخها و les ruines اللي فيها. ال produit نتاع اليوم وال application اللي باش نشوفوها من بعد باش تبدل لنا فكرتنا على التراث اللي عندنا وعلى الكنز اللي احنا ماناش عارفينه بالقدا. خلينا نشوفوهم مع بعضنا. توا عندي rendez-vous مع هدى بكير وجهاد مقني، ingénieur و commercial، عملوا لنا application تاع réalité virtuelle. تبعوني باش نشوفوه مع بعضنا توا. عسلامة هدى. جهاد، ça va؟ اهلا وسهلا، ça va. لاباس؟ عطيتوني rendez-vous هنا في ال port unique نتاع كارتاج. Donc حبيت نعرف اش فيه spécial ال port باش انتم بديتوا فيه خدمتكم وعلاش اخترتوا البلاصة هذه بالذات. Donc انا كنا نسكنوا في صالة، donc عندي des souvenirs كنت صغيرة هوني، وبعديك ديما يعني نجيو لل port unique، mais دارنا هما اللي وراوني في الكتب كيفاش كان ال site. C'est pour ça donc وقتها من صغيرة تغرمت بالتاريخ، تغرمت خاصة بالحضارة القرطاجينيه. J'ai eu l'idée علاش ما نبدي نعملش زاده côté ال thèse نتاعي في الحاجة ما انا مغرومه فيها. هي مربوطة ببعضها، ما تربطهم ببعض. Donc voilà, Carthage était la reine de la Méditerranée, donc كي تم تدميرها, elle est complètement rasée, donc les ports puniques ما قعد منه حتى شيء. اليوم ce qu'on veut faire, c'est redonner vie aux ports puniques et de créer un nouveau type de sentiment chez les visiteurs culturels et ils vont visualiser ويشوفوا les petits détails des ports puniques. باهي، نجم نجربها لهنا؟ Oui, partout, partout là où tu veux, هاي كيف تحب. Donc كيما ترى هوني هي l'application، تحل تابليت ولا تليفون، ترى ال site كيفاش كي. Donc هذه ال partie circulaire تاع ال port militaire avec l'îlot تاع l'Amirauté. Donc هوني فين يعني كانوا يحطوا les navires نتاعهم puniques. معناتها تاخذ فكرة كبيرة على كيفاش كان بالضبط قبل. هذا il faut imaginer هناك فما 220 سفينة حربية كانت تمثل ال flotte navale نتاع كارتاج قبل واللي كانت موجودة هوني، نجموا نراو. وهنا معناتها كانوا يقريو هكا معناتها. De façon donc هوني ال partie دوما تلقى des bateaux، فممكن تمشي من الشيره الاخرى نلقى des bateaux زاد محطوطين قارين في البلاصة هذيك. D'accord، نجم نجرب؟ Oui. معناتها l'application هذايا accessible للناس الكل تو؟ بالنسبة لل application هذايا en réalité augmentée, elle est exclusivement adressée aux guides touristiques, aux agences de voyage et tour opérateurs. Professionnels اكثر معناها. بالضبط، B2B oriented. بالنسبة لل application vidéo 360 هذيك disponible prochainement للعباد ينجموا يشوفوا بها شنو باش يراو في هون يعني في ال site. هي هذيك عاملينها احنا promotitionnelle لل application هذه اللي هي ان شاء الله تبدا موجودة مع nos partenaires باش هما ينجموا يمشيو. Donc شكون ثم version لل consommateur، معناتها ال B2 كيما قلت انت B2B و version B2C معناتها. اما حتى ال B2C elle est en freemium، c'est-à-dire que فما aperçu يوريك معناتها يعني ال site هكا dans l'absolu، ومن بعد pour rentrer en détail لازمك تدفع bien sûr le premium. احنا توا في متحف كارتاج ومعنا معز عاشور اللي هو محافظ الموقع وباش يعطينا رايه في l'application Historia. معز، alors شنو هي ال valeur ajoutée نتاع l'application هذايا selon ال point de vue نتاعك انت؟ Alors, l'application Historia كيما شفتها مع هدى, ça promet parce que il s'agit non seulement de la restitution en 3D de port punique de Carthage, mais c'est plutôt une immersion dans l'histoire et ça promet parce que ça permet d'être un outil de médiation. Donc qui permettra bien évidemment de faciliter la visite للعباد اللي يجيو لهنا للمتحف. و à quel niveau تخمموا اللي معناتها application كيما هذه تنجم تجيب لكم معناتها marché جديد ولا تجيب public اخر للكارتاج كل؟ Avec cette technologie, je facilite non seulement la compréhension, mais la visite. Donc, إذا تعمل لها حكاية كاملة en s'appuyant justement sur ce que fait Houda et de toute façon, c'est l'intérêt des startups et c'est l'intérêt de ce type de travaux. وقتها تولي تجبد برشا عباد حتى اللي ماهوش intéressé يولي intéressé. Et c'est notre objectif. هدى الدولة التونسية تنجم تكون نهار من نهارات ال client تاعك؟ Oui, bien sûr, خاطر ال produit كيما اللي عندنا احنا كي موجودين في البرا يبيعوه للدوله باش يقوي ال PIB نتاعها، يعني باش يقوي لهم الدخل المدخول ال recettes نتاعهم في ال partie culturelle و touristique. Donc produit نتاعنا c'est un des segments اللي احنا ماذا بينا يعني زاد الدوله تونس تاخذ منه، يعني objectif نتاعنا احنا نربحوا وهما نربحوا، يعني وخاصه الدوله نتاعنا يلزمها on n'aura plus besoin de ce genre de produits qui يجيب les millennials, les nouvelles générations de jeunes اللي هما génération Z, etc. Donc هما أكثر ils sont aptes de payer pour de genre d'expérience unique, authentique. معز, merci beaucoup. Eh ben, je t'en prie, Mohamed, je t'en prie, هدى، مرحبا بكم. يعيشك هدى، احنا توا نمشيو مع جهاد للبيرواتكم. Voilà, نتقابلوا. يلا. Donc هوني عندنا يعني كيفاش on fait la reconstruction en 3D des sites. Donc هوني par exemple نحطوا l'environnement نتاعنا في اي image نلقاوها احنا وشنو نحبوا l'environnement يبدا، وبعديك هوني نجموا زاد نبدلوا beaucoup de détails في معناتها تبداو تبنيو. Voilà. تاخذوا l'environnement معناتها على الصور base و Voilà. من بعد تدخلوا في الديتايات. Donc هنا تبدا ال conception تبدا لهنا، باهي من بعد هوني نزيدوا les éléments, donc partie donc اللي مثلا ناخذوا des assets ونسرين تخدم تزيدهم باش نحطهم في l'environnement تاعنا. باهي، وهنا باش تاثوا pour meubler l'installation كل معناها. Oui, pour enrichir l'environnement خاصة. هدي قداش من site تو عملتوا ال reconstitution تاعو؟ En tout عندنا في تونس سبعة. كلهم في تونس. Bon, فما oui, mais فما في تونس يعني هذوما سبعة، فما d'autres à l'étranger. تونس عملنا يعني كارتاج، في عندنا توا deux sites موجودين في كارتاج، d'autres في سبيتلا، دقة، تطاوين، donc جام. Donc عملنا يعني on essaie aussi ساعات فما des sites, on essaie plusieurs époques، يعني par exemple Ah, carrément, voilà, le port punique، فما زاد d'autres époques, voilà, on ajoute l'époque romaine. D'accord. Donc هوني خدمت على موديل نتاع animation faciale، ياخذ اي بورتري، اي تصويره حتى نتاع سامبا par exemple. انا بعد ويعمل لها animation كيما هوني. Donc هو ياخذ juste un speech son تنجم كلامك انت، كلام تاع اي عبد اخر، و selon ال speech هذاك يعمل les animations. D'accord. وشنو اخر معناتها l'intelligence artificielle في disons في startup الكل، شنو هو دورها معناتها؟ L'automatisation نتاع les processus اللي يخدموهم جماعه 3D، هذيك حاجه اللي هي صديقي معاوي. بالنسبه لي انا في tout ce qui est génération نتاع les images, détection نتاع مثلا les monuments، يعرف اللي هذيك cathédrale، يعرف اللي هذاك راهو ال musée الفلاني et cetera، كل بالتليفون نتاعك ينجم يديتكتي لك ويعرف لك انهي البلاصه اللي انت فيها. D'accord. Donc توا باش نشوفوا شنو هوني ريتو كل اللي عملناه، كيفاش ça va ressembler في l'application VR 360 اللي باش نخرجوها prochainement. هنا on peut s'immerger مع ال site. Le casque VR عباره يولي lucarne vers le passé, une fenêtre. كانت نجم نشوف توا نشوفوا les éléments الكل نتاع ال port punique, les ports puniques de Carthage. توا عندنا رؤيه واضحه على ال port commercial. D'accord, donc هنا كيفاش كان ال port punique اللي توا اللي كنا فيه معناتها. ال partie هذايا c'est le port commercial، تدخل شويه فما l'îlot de l'Amirauté. D'accord, غاديكا معناتها à peu près. Donc اليوم نحكيو على ما يعبر عنه بالسياحه الافتراضيه اللي تمكن اي شخص من داره. في هولندا، في امريكا، في تونس، في جربه، في حومة السوق، في اي بلاصه، انه يشوف ال port punique à travers une application. Il suffit seulement de télécharger l'application, tu peux accéder à ces sites dont l'accès aujourd'hui est devenu limite impossible مع الكوفيد، مع ال situation اللي نحن فيها. Donc علاش لا؟ C'est aussi un outil promotionnel اللي مكننا من انه نروجوا les sites archéologiques نتاعنا. وبطبيعه الحال ça donnera envie aux gens de vivre en exclusivité, en réalité augmentée, sur les lieux, sur un environnement réel. توا ال partie هذايا ça sera un fixe, mais في ال futur update الجاي شويه فما une vie يعني تتحرك. D'accord, معناتها carrément تولي تنجم حتى تشوف العباد يمشيوا اللي كيفاش كانوا. فما يعني animation حتى les bateaux يتحركوا et cetera. اه، وعندنا حوت وعندنا فما حوت، فما خيرات ربي الكل. اي. ما عرفتش في بالك. باهي، تحكينا على l'application تاعك. باهي، Trabaris c'est application mobile عملناها لل communauté باش الناس ينجموا يسافروا العالم الكل ويعيشوا l'expérience مزيانه، ونرتحوهم من ال logistique نتاع السفر ونخليهم ينتجريو اكثر مع ال destination نتاعهم. من بعد نعاونوهم كيفاش يبلانيفيو السفر نتاعهم de A jusqu'à Z. عندنا 40 مليون بلاصه في العالم، ينجموا يسافروا 150 بلاد مع Trabaris ويعملوا السفره نتاعهم معناتها de A jusqu'à Z كما قلنا. Donc هذاك علاش تقابلتوا مع Historia. Exactement. احنا les utilisateurs نتاعنا ديما نحاولوا نلوجوا كيفاش نغنيو l'expérience وتكون ما خير، ومع Historiar لقينا ال big added value نتاعها، انه كيفاش نربطوا ال présent مع ال passé، انه الانسان يمشي للبلاد ويعيش l'expérience ويشوف كيفاش كانت قبل وشنو هي l'histoire نتاعها. Surtout كان بلاصه عندها شويه تاريخ معناتها قديم. Exactement. وجهاد، معناتها Historia شنو تربح من ال collaboration هذا؟ Donc on se défendait les deux على خاطر فما مازالوا توا عباد qui sont encore réticents معناتها بالنسبه les nouvelles technologies معناتها utilisées à bon escient. نمكنوا Trabaris justement من انه يعطي un service qui va améliorer la qualité نتاع les produits. Il est innovant و unique، ماهوش يلقى عند عباد اخرين. ونحن نربحوا من Trabaris la visibilité, bien sûr, éventuellement il y aura participation dans les revenus, donc c'est win-win. Gagnant gagnant. Merci beaucoup Youssef. يعطيكم الصحة. C'était très enrichissant. Merci beaucoup. عايشك. في بالي التراث التونسي ما عادش عنده ليا حتى سر، وفي بالي اللي انا نعرف من نواحيه الكل. يا اخي المره هذه اكتشفت حاجات فيه ما كنتش نعرفهم، و grâce à جهاد وهدى وغرامهم باش ينجموا يخليو الاف السياح يعيشوا expérience جديده خارقه للعاده، واللي هي tourisme 2.0. وهذه هي فكره التوانسه.